السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشرح ديال الكور ديال لوديت. في هذا الفيديو غادي نخصصوه لي سيكسيون اللي كاينين في اللوا ديال سربان اوكسلي. اول سيكسيون غادي نشوفوه سيكسيون 103 normes et règles relatives à l'audit au contrôle de la qualité à l'indépendance. هاد الجمله اللي كاينه ما بين هاد جوج عوارض كتمثل العنوان ديال السيكسيون، يعني المعايير والقواعد اللي متعلقه بلوديت وبالضبط الكونترول دو لا كاليتي. في هاد السيكسيون جا فيه l'auditeur doit conserver pendant 7 ans tous les documents relatifs au l'audit. يعني هاد l'auditeur كيتوجب عليه يحافظ مدة 7 سنين على كاع دوك لي دوكيمون اللي متعلقه بلوديت. هادوك لي دوكيمون يقدروا يكونوا دي دوكيمون عاديين يعني على شكل ورق او لا دي دوكيمون الكترونيك. المهم سواء كانوا دي دوكيمون عاديين او لا دي دوكيمون الكترونيك، المهم لوديتور راه كيتوجب عليه يحافظ على هاد لي دوكيمون كيف ما كانوا مده 7 سنين. سطروا على ديك 7 سنين بشي ستيلو. سيكسيون اللي من بعد سيكسيون 201 service hors champ d'exercice des auditeurs. يعني دوك لي سيرفيس اللي كيكونوا خارج نطاق الخدمه ديال لوديتور، activité interdite يعني واحد النشاط اللي ممنوع نمارسو. Les sociétés qui procèdent à l'audit des comptes ne peuvent plus lui offrir de services de conseil, rotation obligatoire du commissaire aux comptes. يعني هادوك لي سوسيتي باش نقرب لكم الصوره اكثر، هادوك لي سوسيتي ما خصهمش يقدموا نصائح للوديتور، حيت هذاك لوديتور الخدمه ديالو هو يقدم باش يقدم نصائح للشركه ماشي العكس. يعني ممنوع على هذيك لي سوسيتي انها تقدم دي كونساي لي زوديتور، حيت هذيك هي الخدمه ديالهم. السيكسيون اللي من بعد 301 commettre d'audit des sociétés faisant l'appel à l'épargne faisant l'appel à l'épargne. يعني اللجنة ديال هاد السيكسيون كيهضر على اللجنة ديال l'audit. Les entreprises devront publier des systèmes ou des procédures qui permettent aux collaborateurs de communiquer de façon confidentielle avec le comité d'audit. نرجعوا les entreprises devront publier des systèmes ou des procédures. يعني هادوك les entreprises كيتوجب عليهم يخدموا بواحد لو سيستيم او لا بدي بروسيدور، يعني مجموعه من الاجراءات كي بيرمي او كولابوراتور اللي كتخلي هادوك اللي كولابوراتور يعني هادوك العمال اللي خدامين في الشركه انهم يتواصلوا مع اللجنه ديال لوديت بواحد الطريقه فيديل، يعني بواحد الطريقه مخلصه. نعطيكم واحد ليكزامبل باش تفهموا اكثر. يعني فاش كتجي واحد لونتربريز فاش كتجي عندها واحد اللجنه ديال لوديت كتبغي تهضر مع العمال اللي خدامين في ديك الشركه، يعني تسولهم ياك ما كاين شي شبهات بخصوص دوك الوثائق الماليه ولا لي دوكيمون كونطابل ديال ديك الشركه، ياك ما المدراء ديال ديك الشركه ياك ما كيزوروا في دوك لي دوكيمون. يعني هذاك العامل خصو يجاوب داكشي اللي كان، الا سمع ولا لا شاف باللي سمع شي خبر باللي راه المدراء ديالو زوروا في دوك الوثائق، راه هذاك العامل خاص يقول داكشي اللي كاين لهذيك اللجنه بلا ما يكذب عليها. ولونتربريز حتى هي ما خصهاش تفرض على العمال ديالها انهم يكذبوا او لا يستروا عليها قدام اللجنه ديال لوديت، نهائيا ما خصهاش دير بحال هكا. سيكسيون دابا اللي من بعد 302 responsabilité de l'entreprise vis-à-vis des rapports financiers، يعني المسؤولية ديال الشركة بخصوص التقارير المالية ديالها. Le directeur général et le directeur financier doivent préparer une déclaration. يعني هذاك المدير العام ومدير المالية كيتوجب عليهم يراجعوا هذوك التقارير المالية ديالهم. يعني préparer une déclaration certifiant l'exhaustivité et la justice des rapports financiers. يعني هادوك لي ديريكتور خاصهم يقادوا واحد المراجعه
يشوفوا الدقه ديال دوك التقارير الماليه، كما فيهم شي ديفو، واش هما هادوك، كما فيهم شي تزوير اولا شي غلط آه، دار بلا ما يقصدو يديرو. يعني خصهم يفيريفيو هادوك لي رابور عاد يحطوهم، حيتاش توت irrégularité volontaire ou consciente est pénalisée. حيتاش اي مخالفة طوعية وكنديروها بالوعي ديالنا راه كنتعاقبوا عليها. و les dirigeants pris en faute encore jusqu'à 25 ans de prison. حيتاش هادوك المدراء الا داروا شي مخالفة طوعية وبالوعي بكامل الوعي ديالهم، راه يقدروا يتعاقبوا ويمشوا فيها حتى 25 عام ديال الحبس. هنايا la loi Sarbanes-Oxley oblige les entreprises cotées à mettre en place un système permettant aux employés d'effectuer des témoignages anonymes et confidentiels concernant des pratiques d'audit au comptable qu'ils jugeraient suspectes. المهم هنا هاد لا لوا ديال ساربان اوكسي فرض على لي زونتربريز باش يخدموا بواحد السيستم اللي كيخلي هادوك لي زومبلوي، يعني العمال، هادوك العمال يقدموا شهادات بشكل سري ومجهول بخصوص الممارسات ديالهم بخصوص الكونطابل او لا، يعني لي براتيك دوديت او كونطابل، يعني بخصوص الممارسات ديالهم اللي متعلقه بالاوديت او لا بالكونطابل اللي كيعتبروها مشبوهه. يعني كما قلنا في هاد لي سيكسيون اللي فات 301 فاش قلنا بلي اللجنه ديال لوديت فاش كتمشي عند لونتربريز وتسول هادوك العمال والعمال كيجاوبها، راه داكشي كيبقى بين العامل وكيبقى بين اللجنه ديال لوديت، يعني بشكل سري. ماشي مثلا فاش يحصلوا بلي هذيك لونتربريز راه قادت مثلا واحد التزوير في لي دوكيمون كونطابل ديال لونتربريز، فاش كيحصلوها راه ما كيقولوش ليها راه هاد فلان اللي خدام عندك هو اللي برقق بيك، ما كيقولوش ليها هكا، كيقولها راه غير واحد السيد ما كيذكروش سميتو نهائيا. هاد واحد السيد شنو قال لنا وشنو قال لنا صافي، يعني ما نقولش راه هاد فلان بالضبط هو اللي قال لنا. ويسلو بلوينغ سيستم، يعني هذا واحد لو سيستم ديال القنوات مجهولة الاسم فيها معلومات حتى شي واحد ما يعني مثلا بحال هاد المثال اللي ذكرت من دابا شويه، ما كيذكروش مثلا سميت العامل اللي برقق بهذيك لونتربريز، يعني كيذكروا غير، يعني داكشي كيبقى سري. نشوفو دابا سيكسيون 404 évaluation par la direction du contrôle interne. Les directeurs généraux, les directeurs financiers et les auditeurs externes. هاد الثلاثة، يعني المدير العام والمدير المالية وهاد les auditeurs externes doivent attester de l'efficacité de contrôle interne، يعني كيتوجب عليهم انهم يشهدوا على الفعالية ديال هذاك لو كونترول interne destiné au rapport financier باش يقادوا واحد التقرير مالي. Les entreprises doivent avoir des comités de vérification indépendants، يعني هادوك لي زونتربريز كيتوجب عليهم يشوفوا واحد اللجنه ديال التحقق اللي مستقله، كومي دو فيريفيكاسيون انديبوندون، راه كيقصدوا بها نيت لي زوديتور، يعني يشوفوا لي زوديتور اللي يقدروا يديروا الاشراف على واحد لي بروسيس دو فيريفيكاسيون، يعني بحال قلتو يقاد واحد لو كونترول على واحد العمليه ديال التحقيق. Section 409 signalement des problèmes en temps réel، يعني خصنا نديرو الابلاغ على كاع دوك المشاكل اللي غادي نواجهوها. Les entreprises doivent signaler rapidement et sans délai les changements matériels importants de leur état financier، يعني الشركة كيتوجب عليها دير الابلاغ بخصوص
يعني الابلاغ في الحين بخصوص قاع دوك التغيرات الماديه والمهمه اللي متعلقه بالبيانات الماليه ديالها. سيكسيون 802 prescription pénale pour falsification de documents. Les entreprises doivent conserver et protéger les documents d'audit. يعني الشركات كيتوجب عليهم يحافظوا ويحاولوا انهم يحميو هادوك الوثائق ديال الاوديت ديالهم. دو ميم كو لي دوكيمون غولاتيف، يعني كيحاولوا يحميو حتى دوك الوثائق ديال الاوديت او الوثائق اللي متعلقه بالاوديت. هاد السيكسيون تقريبا راه مشابه لداك السيكسيون اللي شفنا في الاول، غير هنا في داك السيكسيون الاولاني ذكرنا بلي غير لونتربريز خاصها تحافظ على دوك لي دوكيمون مدة 7 سنين. الفرق هنايا لي زونتربريز خاصها تحافظ وتحمي هادوك لي دوكيمون ديالها من التزوير، و لو دوكيمون بطبيعة الحال يقدروا يكونوا ديال لوديت او لا دي دوكيمون عندها علاقة بلوديت. وبطبيعة الحال هنا راه يقدروا يكونوا دي دوكيمون عاديين كما قلنا او لا الكترونيك، راه مكتوبة في تحت ما بين قوسين يكومبري سو فورم الكترونيك. هنا نكون سالينا هادوك لي سيكسيون اللي كاينين هنايا ديال لوا 4 اوكسلي. نلقاكم في الفيديو الجاي باش نكملوا الشرح ديال هذا الكور ان شاء الله نكملوا.